شاء الله تكونوا كثير مناح وانتم عم تشوفوا هذا الفيديو. اليوم رجعت لكم بفيديو جديد بلعبة روبلوكس بسلسلة الرعب. اليوم انا ورفقاتي طلعنا رحلة بباص المدرسة، وفجأة باص تعطل بقلب نص الغابة وعتمت الدنيا ونحن بمنطقة مقطوعة، ولازم نحاول نوصل لمكان او حتى انه نحن نهرب من كائن شرير بقلب المكان. وبس هي فكرة الفيديو لليوم. لا تنسوا انكم تشتركوا تحت بالقناة، تضغطوا زر ال like وتفعلوا زر الاشعارات لحتى بس انا انزل فيديو انتم مباشرة تعرفوا. وبس خلوكم هلا مع الفيديو. يا جماعة هي باص المدرسة تبعنا، يا ليكم باص المدرسة تبعنا. طيب نحن رايحين oh my God، سيرينا. ليك هي انا ورفقاتي. يا جماعة ليش معلقين فوق؟ هو حادث صار، شو صار؟ يا جماعة ليكم باص المدرسة احترق كلياته. لا يا ونحن بنص البراري. حلو حلو بنص البراري، لا اله الا الله. شو بدنا نعمل هلا؟ يا ربي دخيلك. ليكو رفقاتي، ليكو انتحروا. هي يا جماعة شو بكم please؟ نزلوا نزلوا. هي يا استاذ جواد، هاد جواد، هاي جواد. ريما، جواد انت عايش؟ ريما ساعديني، ما عم بقدر اتحرك. يا لك إيه؟ عم حاول دفش فيك، ليكني عم دفش عم دفش، please تحرك جواد. ريما اكلت حادث، ما تحسني تتحرك يا ريما، help. ليكني عم ساعدك، ليش ما عم تتحرك جواد؟ please جواد. وفي وحدة معلقة بالسقف، شو بك انت كمان؟ شفتها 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 يا ريما. ريما جواد please تحرك please. يلا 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 يا جماعة مشان الله وينكم؟ سيارة الشرطة. يا جماعة في دم، دم، في حدا هون. يا الو انا فوق، اطلعوا لبرا. wow يا جماعة شو صار؟ سيارة الشرطة. لا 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 شو صار؟ اجت الشرطة لعنا. اوه واخيرا اجت الشرطة تساعدنا يا جماعة. هذا ليش عم يركض حوالين سيارة الشرطة؟ please يا جماعة شرطة، كأنه راحوا لحالهم. جواد يلا ريما، ريما انا جايك. يلا مدري شو become more and more clear. Is something watch us? وي مدري شو. شو؟ جواد شو عم يصير؟ جواد سيارة الشرطة تحركت. ما بعرف ريما، أنا كثير خايف يا ريما، أنا كثير خايف يا جماعة. كان جنب السيارة كان في دم وما في أي حدا. فجأة بلاقي جواد وبلاقي رفقاتي معلقين كأنهم انتحروا وسيارة الشرطة مشيت. please بعدولي جواد. جواد okay okay ريما، تعال بسرعة على السريع، تعال هاي. يلا يلا بسرعة بسرعة ريما. كشافة أو شي شغلة لأنه الدنيا ليل أنا ما عم شوف. ولا أنا. Tower doesn't seem to have a power. شو؟ ما في طاقة، ما في طاقة بهالبرج. يا ربي دخيلك جواد وينك؟ الحقني please ما تتركني لحالي. أنا طالعة يلا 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 غريب لفوق. كأنه ريما. طيب استنيني، تركتوني. وينك؟ استنى عم ليكني أنا فوق فوق يا جواد. وقعت. يلا لا ريما وقعت، لا توقعي. تعي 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 بسرعة بسرعة. تعال كنت عم ناديلك لقلك تضرب يا جواد. تعال على السريع بسرعة بسرعة، تعال نفوت. يلا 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 يلا. كشاف من هون أو شي شغلة، تعال أتأكد. جواد في أصوات غريبة. جواد please على السريع. جواد please بسرعة بسرعة يا ريما، يا ريما بسرعة. لفوق لفوق لفوق. لا كيف لفوق؟ يلا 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 يلا. okay لهون. okay okay جواد بسرعة. جواد please. لا في حدا وقع. جواد please بسرعة. oh my God جواد. يلا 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 يلا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا كيف صرنا بالبيت؟ جواد وينك؟ صرنا بالبيت. بسم الله. خذ كشاف، ليكن الكشافات خذهم. يلا اخذت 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 واحد. خلي oh my God شو هالصوت؟ طفوا الأضوية، طفوا الأضوية please جواد. طفيت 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 طفيت. طفي الضوء بسرعة. واحد واحد واحد. جواد ضوك شغال، ضوك شغال، طفيه. طفيت طفيت. يا ماما شو هالصوت؟ في حدا عم يهجم علينا. لا جواد، جواد طفي الكشاف ولا حدا يشغل الكشاف. لا تنزلوا لك لوين نازلين؟ أنا رح ضل. جواد خلينا هون أنا وياك please، أنا مش رح أنزل مع هالصوت. تعي تعي ننزل كلنا معهم. oh my God صوت السيرينا. please يلا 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 بسرعة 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 رمروم بسرعة رمروم. يا جواد لا تتركني لحالي. بطلت اعرف انزل. في رفقات. يلا ريما. انا oh my God جواد تعال بسرعة، تعال انا يلا رايحة مع يلا. رفقاتنا. ليكني عم ضوي لك بالكشافة، ليكني عم شغله وطفيه بسرعة. okay وراكي وراكي صرت وراكي. كثير منيح. يلا، يلا، بسرعة، يلا. امشي مع رفقاتنا يلا. ليكو مين؟ ليكو في وحش هنيك. وحش؟ ليكو عم يمشي. في حدا وصل؟ في حدا قوت. مامي مشان الله يا جماعة لاقوا لكم حل نطلع من هون. oh my God مشان الله جواد مصيبة مصيبة مصيبة. تعال نتخبى بقلب هذا البيت بسرعة، تعال نتخبى. يلا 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 جاي معي جاي معي. هون. صوت السيرينا، صوت السيرينا. معقول فينا نتخبى هون؟ ما فينا يا طب هلا شو الخطة؟ جواد بس انا وياك، تعال لهون. عم ينادوك، تعال بسرعة. يلا يلا جيت. لك انت ليش واقفة هون؟ امشي تحركي من هون جواد، تعال. يلا جيت جيت. بسرعة بسرعة تعال، لازم نلاقي طريقة لحتى نقدر نطلع من هون. ريما في وحش مسكني. علقني بالحيط. جواد راجع لعندك، راجع لعندك please. ليكي بالغرفة بالغرفة. انت بالغرفة؟ yep. قلت لك لا تروح لحالك، انا قلت وقعت. قلت لك لا تروح لحالك يا جواد. ولي في قمر كبير هون جواد. جواد please جواد انا ضعت عنكم، انا وقعت بحفرة. جواد يلا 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 جواد. هذا مو انت جواد، وينك؟ ريما انا في وحش هجم علي يا ريما. عم تمزح صح؟ لك اهرب من هديك المنطقة بسرعة. رفقاتنا اجوا بسرعة يا جواد، ضليت بس انت بسرعة. يلا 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 احنا كلياتنا هون. يلا يا جواد انا عم نط، رح ضل ناطرتك بسرعة. يلا. جواد لقيت مدينة. جواد لقيت مدينة هون. ممتاز ممتاز. لقيت مدينة وسيارة شرطة. يا جواد ضروري تجي لهون، رح طفي الكشاف، حاول فوت على هاي البيوت. يلا انا حاول اجي كمان. فوتوني please يا جماعة، حدا يفوتني. يا ربي. مكان التخباية رائع. okay حفظت مكان التخباية. فوتوني. لا الوحش مسكني. لا جواد، جواد لا. ريما help، ريما help، ريما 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 help. جواد انا صرت بعيدة عنك، ما فيي ارجع. في رسالة هون مكتوبة ما عم نقدر نشوفها، شو هي؟ شو؟ صراحة ما فهمت ولا أي شيء مكتوب بهي الرسالة، بس اللي بعرفه إنه أنا لازم أهرب من هون، بس ماني عرفانة شلون يا جماعة. رفقاتي كلياتهم اختفوا وجواد علق بمنطقة ما عم يقدر يطلع منها، إجا الوحش. يا ربي ما ضل غيري. كشاف لحدا، في حدا مضيع كشافته هون. ريما هذا رفيقنا مات هون، وقع من الكشاف. عم تمزح يا جماعة، please أي حدا. يلا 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 عم حاول اجي عم حاول اجي. ريما هذا عم يلحقني، ما عم بعرف شو بدي اعمل. شو هاي الأشياء؟ أمي شو الأشياء اللي وراي مني هون؟ في حدا جثة؟ أو في شيء تجمد؟ يا جماعة حدا يساعدني مشان الله، حدا يساعدني. وين البيت اللي لقيته من شوي؟ أنا ضعت. لا oh my God شو هاي الأصوات؟ جواد أنا ضيعت الدنيا يا جماعة عن جد إذا بدي، بس أنا قوية أنا قوية. أنا لازم أوصل. في بيت كأنه هون أو في شي شغلة أنا شايفتها قدامي. يا رب يكون بابا بيفتح. هون هون please فوتوني يا جماعة، please فوتوني. يا ربي ولا حدا عم يفوت. في أمر معقول لهون؟ شو هذا الشيء؟ أمي أمي يا جماعة شو هذا؟ في وحش بخوفهم. قتلوني جواد، قتلوني. oh my God يا جماعة انا انرعبت ومستحيل بقى العب بهي اللعبة عن جد. رفقاتي كلياتهم ماتوا، جواد مات ما عاد رد علي ابدا، وانا ضليت لحالي وفجأة بيجي شيء بيرعب وبيقتلني. صراحة ما بعرف، حتى القطة خافت. طيب يا جماعة رح انهي هون الفيديو، بحياتي ما رح العب هي اللعبة، وما بنصحكم انتم ابدا تلعبوها لانه عن جد عن جد مرعبة. وبس حطوا like، اشتركوا بالقناة، وبشوفكم بالفيديو الجاي. Bye.